لان الا ولينا كنجعلوا راه مشكل القدوة مشكل حقيقي. ولكن عايروني حتى كيكونوا شافوهم عايروني يعني. هذه الاخطاء، وكنعتقد بانه الا مشات في هذا الاتجاه الصحيح غادي يولي نموذج بالنسبة للشباب، لان الا ولينا كنجعلوا راه مشكل القدوة مشكل حقيقي. راه الا ولا انسان كيسب الناس ونموذج النجاح راه الشباب كل. انا كنسب الناس ياك، وانا ما كنسبش الناس، نقدر نتابعك عليها ما نتابعكش عليها، وانت كتدخل افكار الحادية للناس. اما احسن تسب وتضحك مرة مرة وتقشب وقلبك ابيض، ولا قلبك فيه الالحاد وباغي تدخل افكار الحادية للناس مغاربة اللي حنا في دولة اسلامية. بلا ما نجبدو شي لعيبات اخرين. هذا معيار النجاح وهذا غير صحيح. الياس صحابي دابا غيقول لك انا كاع ناجح. يعني والدوزان بغيت حق الرعاد، بغيت حق الرعاد، بغيت حق الرعاد، وانا اخويا نكبر بلادي ما واخد ريال ولا ويلي كنضرب في الحيط وضربت صبعي تجرحت. شو دابا هاد الناس كيطيحوا بيا. شو اصاحبي انا ماشي مشكل الدوزان، الدوزان مرحبا. انا على هاد السيميدي، هاد السيميدي هذا اللي ضرب في السقف كيبرك في قهوة النهار كامل وبارد في قهوة، شاد قهوة كحلة ورا قهوة كحلة، والجورنالات كيعمر في خريطة ما بيني ما بينه. انا كانسان مواطن مغربي كنحترمه، كانسان في العالم، كانسان كاين الطبيعة كاين الجزر كنحترمك، ولكن باش تنقص بيا والدراري كيشوفوا مساكن صحابي في الحبس. لا ماشي شي دري يهدي وينقص مني في الدوزان، الدراري كيتفرجوا وانا تابرت ودرت وكنصيفط في الاوراق ديال اللعابه اللي غيمشيو من تما، وكنفكر وهاز من تما واخا انا في الحبس داير في بالي بانني ان شاء الله نخرج ونهز العالم بلادي ونكبر به. ماني مني خرجت ما صمكت عليهم ما ندير stream، ماني ما نقول للعابه لا انا مشيت وكنقول لهم غدروني وغنكبر هادي وبيني وبينهم وينسحبوا. ولكن انا كنبغي بلادي كنبغي لها الخير. باش تجيو دابا بغض النظر عن ما هي اسم القناة، لان جميع القنوات المغربية انا لا احترمها، هذه وجهه نظر ديالي انا. يلاه ميدي ان تي في اللي كنحترمهم عزيزين عليا، حيت كنت نتفرج فيهم كل ساعة، كانوا كيديروا الاخبار في الحبس وكنت كنتبعهم بزاف. وقناة الثقافية كنقول لكم قويوا الموسيقى، نقصوا من الراديو والمواضيع، قويوا من الموسيقى الصباح، حيت ملي كتكون l'appel مع 9 الصباح في السجن كنديروا الثقافية كنتصنتوا للموسيقى، ولكن كتقويوا من الراديو والبرامج. حنا بغيناكم تكثروا لينا من الموسيقى المغربية، لا راب لا داكشي ديال البنج لا، المهم راكم عارفين. حشوهم الدوزان يسبوني ناري البوليس.